دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا على خير وفي احسن الاحوال. اليوم جيت لكم نحيو شويه على الحلويات ديال زمان. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مع بعضياتنا حلوه ديال دوز اتاي، الحلوه اللي معروفه بالطبقات الرائعه وكذلك السهله في التحضير وبمكونات جد بسيطه وموجوده في كل بيت. غنحتاجو ان شاء الله ثلاث بيضات، غادي نحتاجو قريصه ديال الملح، غادي نحتاجو فانيا وخماره ديال الحلوى، غنحتاجو معلقه كبيره ديال الكاكاو، غادي نحتاجو البرتقاله مبشوره او حامضه اللي متوفر عندكم. كمنسمات، الا ما بغيتو تحيدوا البرتقال حيدوه ماشي مشكل، المهم كاينه فانيا، انا كنعشق البرتقال وعليها وجدته في المقادير ديال الحلوه اليوم. غادي نحتاجو المربى، غادي نحتاجو الكاس ديال العنبه سكر سنيده، غادي نحتاجو الكاس زيت، غادي نحتاجو 500 غرام ديال الدقيق فورس الممتاز. وبالنسبه للديكوراسيون غادي نحتاجو اللوز ايفيلي، بغيتو ديروا الكوك بغيتو ديروا كاوكاو، والمهم الا درتو كاوكاو هرمشوه شويه في المولينكس وحمروه كيجي زوين. هذا لوز ايفيلي راه حمرته. غادي نبداو على بركه الله. البنات انا هرست البيض، غادي نزيد قبيصه ديال الملح، غادي نزيد سنيده، غادي نزيد مبشور ديال الليمون، غادي نزيد فانيا، وغادي نزيد كذلك الزيت، وغادي نخلطو مزيان. غنبقاو نخلطو مزيان حتى نعرفو السكر الخشن راه داب لينا مزيان. هانتوما البنات خلطنا مزيان العناصر، غادي نزيد الدقيق. البنات على فكره الدقيق راه مغربل، غنبقاو نزيدو شويه بشويه ديال الدقيق. زيدو شويه بشويه حتى تعرفوا العناصر ندمجوا لكم، عاد زيدوا بقيه ديال الدقيق. غادي نزيد في هذه الوقيته غادي نزيد معايا خميره ديال الحلوى. وبالنسبه للديكوراسيون البنات راه غادي نحتاجوا الكونفيتور وغنحتاجوا اللوز ايفيلي، واللي ما متواجدش عندها اللوز ايفيلي تكتفي بالكوك، حيت هاد الحلوه هذه كانوا والدينا كيديروها لنا بالكوك. كنوجه تحيه من هذا المنبر لماما، كنوجه لك ماما تحيه من هذا المنبر. ماما ما كانتش ديما موجده لنا هاد الحلوه، هي كتسالي كتوجدها لينا، الله يطول ليا في عمرها. هانتوما البنات انا زدت الدقيق اللي بقى لي وغندلكها واحد شويه. المهم كتكون في هذا القوام هذا، ما قاصحاش، كتلصق شويه في اليدين. كيف ما كتشوفوا بحال هكا. هانتوما البنات شفتوا كتكون في هذا الشكل.
هانتوما البنات غادي نقطعوا العجينه ديالنا القطع متساويه، وحده فيهم غادي نزيدوا عليها الكاكاو، نخليو هادو على جنب، وغادي نزيدوا الكاكاو. نتوما كتجي هاد الحلوى رائعه، اللي ذاقها غادي تفكر ايام زمان، كتجي زوينه. حاولوا ما تقصحوش العجينه، لحقاش الكاكاو راه كيقصح العجينه. تبعوا المقادير اللي عطيتكم وراه ما تلقاو صعوبه في حتى شي حاجه. هانتوما البنات من بعد ما مزجت الكاكاو مع العجين الابيض ديالي، هانتوما كيف ما كتشوفوا كتمحن شويه، ولكن عطيوها شويه الخاطر. شفتوا البنات؟ غادي نستعنوا بالدقيق حيتاش العجينه غادي تلصق لينا، ضروري نديروا الدقيق. نسرحوا الاولى ونمشيو مع العجين على شكل مستطيل. المهم غنضرب الحساب على حسابيه الاطار ديال الطاوه ديالي الفران. انا غنوريكم دابا السمك اللي غتمشيو عليه باش ما تجيكمش رقيقه وما تجيكمش غلاده تاني. الا خليتوها غليظه راه غتجيكم مدقصه. غادي نعاودو نديرو شويه الدقيق. هانتوما البنات هاد السمك هكا ما تكون غليظه ما تكون رقيقه، نمشي على هاد الجنب هكا شفتو شويه غليظ. المهم غندوزو الدلاك الجهه اللي بانت لينا غليظه غادي نرقوها باش تكون بحال الجوانب الاخرى، باش ما تجيكمش جهه غليظه وجهه رقيقه. هانتوما هادي شويه غليظه، ها هي ثاني غادي تمشي بحال هكا صافي. وغادي نستمر في هذا الشكل حتى نكمل لهم التوراق كاملين ونرجع لكم. هانتوما البنات انا سرحتهم وقطعت لهم الحواشي ديالهم، وقطعتهم قديت لهم الجناب باش ماشي حتى نطيبهم عاد غادي يمحنوني. وبالنسبه لهاد الكحله راه غتبقى شويه غليظه عليهم حتى هي الطبقه الوسطانيه. غادي نجيب دابا الكونفيتور وغادي ندهن. غادي ندير شويه الكونفيتور، غادي نديرو شويه بزايد باش تلتصق ليا العجينه بالعجين. نتوما شفتوا هاد الجنب هكا، وغادي نزيد كذلك كونفيتور على هاد الجهه.
نحط عليهم ثاني هادي وغادي نسرح شويه ثاني بالثلاك باش يلتصقوا ليا مع بعضياتهم. واخا الكونفيتور كيخرج من الجناب ماشي مشكل، المهم انا غير الكونفيتور يلصق ليا العجينه ما عنديش مشكل. شفتوا هانتوما البنات من بعد ما وضعتها في الطاوه، راه الطاوه مدهونه، غادي نحيد لها دوك الحواشي اللي غادي يمحنوني من بعد ما طيب، ما نحيدهم دابا. وهاد العجينه هانتوما غتشوفوا راه ما غاديش تضيع. شفتوا البنات هاد الكونتيتي راه كتجي قليله، اللي كاينين افراد كثيره في الدار ما شاء الله يديروا مقادير مضاعفه. نتوما نحيد ثاني الجانب الاخر. هاد العجينه وهادي هما اللي نقص قبيله، لكن راه ما غاديش يضيعوا. هانتوما غتشوفوا شنو غندير بهم. ثاني هنا راه مقاده. دابا البنات غادي نجيب الحكاكه، غادي ندير عاوتاني الكونفيتور وغنجيب الحكاكه ونبدلوا لهاد الحلوه القديمه نبدلوا لها الشكل ديالها بسم الله. نبدلوا لها الشكل المعتاد ديالها. حيتاش العجينه شويه جاريه كيف ما شفتوا القوام ديالها، ما غاديش تعاونكم على الحكام، غير صبروا معاها. هي غادا كتحك ليا. راه واخا قطعت الجناب البنات ديال هاد الحلوه، ملي نغطيب راه ضروري ما غادي تعاودوا تقطعوها. تحيدوا لها غير الحواشي اللي معيبين باش تجيكم حليوه شويه مئنتكه. غادي نكمل فحال هكا الحكان هاد العجينه البيضاء ديالي وندوز للعجينه الكحله ديالي. وها نتوما معايا البنات كيف ما كتشوفوا كملت الحكان العجينه البيضاء، غندوزو دابا للحكان العجينه السوداء. هانتوما البنات انا كملت لها الحكان ديال العجينه السوداء والبيضاء، وغادي نتكوها. كيف ما كتشوفوا راه درت كونتيتي قليله حيتاش غير انا وبنتي وراجلي، ما كثرتش.
صافي. المهم تكوها وغندخلوها دابا للفرن على درجه حراره متوسطه. غنشعلوها الفوق ولتحت ونخليوها طيب على المهل. بنات انا خرجت دابا الحلوه ديالي من الفران. دابا غادي ندير ليها كونفيتور. ديروا لها الكونفيتور البنات ما حدها سخونه باش تشرب لكم داك الكونفيتور تجيكم مسقيه من الداخل. نتوما كيف ما كتشوفوا راه سقيتها مزيان. الا كاع درتو الديكوراسيون اللي درت انايا تكتفيو بلاش ما ديروا اللوز ولا شي ولا الكاوكاو ولا اللي متواجد عندكم. حقيقه اللوز ايفيلي او اي نوع ديال اللوز كيكون محمر كيعطي واحد المذاق خطير في اي حاجه درتوها. غادي نبدا نحيد دوك الاطراف اللي ما مقادينش. كيف ما كتشوفوا تجينا الحلوه بهذا الشكل. شفتوها؟ نتوما دابا الشكل اللي بغيتو ديروه معينات او مستطيلات، الشكل اللي بغيتو ديروه. دابا مقطعيني ميزاني باش يجيوني الاطراف مقادين. هانتوما البنات كان هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا اليوم. ان شاء الله نتمنى تكون نالت اعجابكم. وهانتوما بمكونات بسيطه وموجوده في كل بيت عطينا شكل الحلوه منظر جميل وراقي. هانتوما كيف ما كتشوفوا كتجي هشيشه وكذلك رطبه. هانتوما كيف ما كتشوفوا رطبه وهشيشه. نتمنى ان شاء الله لا فيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم. ما تنساوش ليا اللي جيم لا فيديو اللي اول مره يشوف لاشين ديالي ما ينساش يدير لي ابوني ويدق على الجرس باش يوصلوا كل جديد. وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع الاحباب والاصدقاء لكي تعم الفائده. كنشكركم بزاف على تتبعكم ليا وكيف ما كتبغوني كنبغيكم وتهلاو في رزقكم.